لحد البارحة هو فاتح بث يدافع على أهل البيت، لحد البارحة. الله، بس أنا راح بالي دزولي مقطع يشيعونه. ارجو ان ينشبون الاثنين ويطيحون حظ نفسهم ويتادبون وينشبون. اسمي بالحلم لا يجيبوا بعد، لا يذكرون اولادي، لا يذكرون اسمي. اللي يصعد وياهم ويجيب اسم احمد الامام ينزلوه خلاص. ان شاء الله، ان شاء الله. كانما هذا احمد الامامي موجود بالقمر، وطبعا انا بالقمر وهم بالزبايل. انا اعرف بنفسي، انا بالقمر وهم بالزباله. احمد ما يعرفوه، يعرف اكو واحد يعرف القمر شنو ترابه او شنو مخلوق؟ ما يعرفون، فكانما هو هكذا. فكان جدا جدا مهتم بقضيته بصراحة من ناحيتي أنا كعلاء، فكان مدافع شرس وعبارة عن موسوعة اخواني، عبارة عن موسوعة. ايش قد تشوفون رجالات دين بالواقع، هو عبرهم مئات السنين، مئات السنين عبرهم. وثانيا الشيخ علاء طلب المناظرة جيت توقف ويا ابو عبد الرحمن بغدادي، ليش؟ اوقف، الله يطيح حظك. هذا مو اسلوب، هذا شيء قدامك. اسمع اسمع اسمع. لا تتجاوز، لا تتجاوز، انشب ولا تتجاوز. لوقي ناصبي منبطح، شب ولا تتجاوز، اكل خرا ناصبي. سيد دقيقة شيخنا، دقيقة ممكن شيخ الله يوفقك. هذا سيد، هذا تعرفه؟ تعرفه هذا؟ تعرفه؟ لا والله، بس اريد اساله انه انت تزعل على زعل غيرك. لا، هذا لو رجال كان يطلع لي بصورة وصوت او يتواصل وياي بالواتساب، كان رديتك بامك. بس انت مو رجال، انت مو زلم، انتم مو زلم. انتم لو زلم كان ما تسوون هذا التصرف، بس انتم مو زلم مع الاسف. طلعنا نواصب لانه نحكي على علاء، ولكم علاء ابو النسوان، ابو الاختبارات لو غيره. مو هو علاء ابو الاختبارات لو غيره؟ مو معروفة ومعلومه عند الجميع والله، ولكم ابو الاختبارات لو غيره. احنا الان نقصنا مجتهد بصراحة، الشيخ سماحته احمد الامامي رضوان الله تعالى عليه. اي والله نقصنا مجتهد من اكابر المحاورين، فما اعرف يا ربي هل الحمل يكون على هذا العبد المسكين. وانا على ابوك لا ابو علاء، يلا حتى يسمعني علاء، والله يطيح حظك وحظ علاء، يلا حتى اذا اشوفك شلون انا زلمة، حتى اشوفك شلون انا زلمة، حتى اشوفك شلون انا زلمة. الشيخ الكريم الفاضل المفضل احد مناظري الشيعة الشيخ احمد الامامي تغمده الله برحمته، يوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سليم. هذا الانسان الخلوق موسوعة من العلم. سوف الله سبحانه وتعالى ايش خالق له، بس خليه يصبر، وكله السبب بي، وهو السبب لانه يتكلم علي وشتمني، وانا ما شتمته الا بالعكس ردت اطببه هنا واحترمه، بس هو مو مال احترام، هو كلب ابن كلب. يلا شفتوا ايش قد حلوة؟ كلب ابن كلب. هو ابو الاختبارات لو لا ابن الادبسز. هذا الانسان الخلوق. تطبب البنات الشيعيات حتى تسوي لهم اختبارات. اختبارات ايش؟ ادبسز، عار لك، عار. تضحك على اليمن، تضحك على الشيعة، يطبون بنات حتى يريدون يتعلمن، تعالوا اطببكم دا اعلمكم وتسوي لهم اختبارات. هي عار، عار، مو كل العالم تعرف. اسكت بابا احمد. يوسف شيخ اخوك، مو كل العالم تعرف بيك انسان ادبسز وعار، واحنا مطمطمين عليك. يجاني خابرا يقول لي يتحارشون بينا، تريد تشمرون البنات من واحد لواحد، ادبسزيه طايحين الحظ. تحكوا يا البنات تقولها اذا مو اني روح لصاحبي، ادبسزيه. مو ما نريد نطلع خياساتكم، حيوانات. نعلق احمد الثور، احمد الامامي، طاح حظك وصبغك يا الارعن.